ابدا من الحاجه اللي انت عايز توصل لها. يعني ايه؟ ورقه وقلم واكتب انت ليه عايز تتعلم انجلش، وحاول على قد ما تقدر ما تبقاش كليشيه. ما تكتبش مثلا حاجات زي الانجليش لغه مهمه، الناس كلها بتتعلم انجلش، انا عايز اطور اللغه بتاعتي. حاول تبقى دقيق، ليه عايز تتعلم انجلش؟ مثلا انا عايز اسافر بره، عايز الاقي وظيفه احسن، مش لازم دوله اجنبيه، ممكن تبقى دوله عربيه، فبيطلبوا مثلا ايلتس، انا محتاج ايلتس او تويفل. حلو، ابدا بقى من الحته دي. تحضر الامتحان ده ازاي، ايه المهارات المطلوبه عشان تجيب درجات عاليه، واي حاجه بقى في الطريق تساعدك ان انت مثلا تجيب درجه حلوه في الايلتس، اي حاجه تساعدك هي دي اللي هتذاكرها. هو ده المنهج بتاعك. واحد تاني لسه طالب والدراسه بتاعته او الكليه بتاعته محتاجه انجلش قوي، خلاص يبقى هو محتاج مثلا يقرا انجلش كويس ويسمع انجلش كويس عشان يتعلم من مصادر اجنبيه. طب ازاي يطور مهاره الاستماع بتاعته؟ ادخل مثلا على اليوتيوب، دور الناس ازاي بتطور مهاره الاستماع بتاعتها، اكتب على جوجل، شوف ازاي ايه الحاجات انت مثلا محتاج تذاكرها وتخلي الاستماع بالنسبه لك اسهل، زي مثلا الفوناتكس او الصوتيات وهكذا. واحد تاني عايز يشتغل كول سنتر، هو عايز يشتغل مع ناس اجانب فعايز يتكلم انجلش، فازاي يطور المهاره دي؟ ازاي يتكلم انجلش، ازاي يبقى كوميونيكيتور، ازاي يبقى متحدث جيد. الاربع مهارات بتوع اللغه مهمين، لكن مش هتقدر ومش الصح ومش الاسرع انك تذاكر كل الكلام ده مره واحده، مش هتقدر.